واضربهم مع بعض وادهن بيهم ايه الوش كده زي ما احنا شايفين. شايفين الوش جامد ازاي كده؟ لازم يجمد كده عشان اعرف ادهنه، عشان ايه ما يبصش مني. تمام كده زي ما احنا شايفين مع بعض كده. انا دهنتها اهو تمام. هدخلها بقى الفرن، هتاخد معايا ربع ساعه بالظبط، وهولع بعد كده الشوايه بعد ربع ساعه تتحمر من فوق، وهنشوف هتبقى عامله ازاي. خليكم معايا ندخلها الفرن كده ونشوفها هتبقى عامله ازاي معاها ونقدمها ازاي. يلا بينا. دي عندنا بقى العزيه بعد ما طلعت من الفرن، شايفين بقت عامله ازاي؟ جميله قوي. طلعناها من الفرن وسيبناها تبرد ودخلناها التلاجة شويه عشان نقدر طبعا نقطعها. هنشوف دلوقتي بقت عندنا عامله ازاي. نقطع حته كده ونشوفها مع بعض.